السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا في نعمه، ربي يدومها عليا وعليكم يا رب. اليوم جيت نشارك معاكم تحضيرات العيد. نبدو بالبلاكار. هادوك المواعين حطيتهم كاع، حبلتهم وشللتهم ومسحتهم ورجعتهم. ما بغيتش نشارك معاكم باه الفيديو ما يجيش طويل. وهاد السلة غادي ندير فيها batteur، mixeur اللي طحن الحشايش كاع، نحطهم هنا قدامي. راكم عارفين هادو كل يوم كل يوم نستعملوهم. هادو كيسان تاع flan، هذاك تاع ال jus، وهادوك غرافه les ramequins، هادوك ما نسحقاهمش. الصيف راكم عارفين غير حاجة خفيفة وقلب. المهم هادو حطيتهم هنايا، مشي ترتيب كاع لتم، راكم عارفين. هنا papier cuisson، papier film، papier aluminium، كاع حطيتهم هنايا يجوني قراب. وانتم يا درا كاش نقاوه، كاش تحضيرات، شريتو الكبش ولا لا؟ ال ménage كل يوم وتقول ما درنا حتى حاجة. والله راه الغبرة، الريح، الصيف بروحه غير تاع غبرة. هنايا حطيت الميزان اللي شريته تاني، حطيته هنايا قدامي. وهذوك اعواد الشواء تاني نسيت باه نشريهم. دوك كي نخرج نشري اعواد الشواء ونشري الساشيات poubelle وساشيات congélation ان شاء الله يا ربي. وهنايا رحت نقي في ديك السلة، حكيتها ونقيتها وجبت les étages تاع فريجيدان، طفيته نقيته كاع، مسحته هكا باه ندسو اللحم على نقاوه. ان شاء الله يا ربي. هادو كاع صوالح تاع الفريجيدان. وهنايا ال four، ال four شوفوا تقولوا كاع ماشي تنقى، كل وقت نقية وشوفوا ليدام اللي خرج. هذا four لا هذا Brilux. وهنايا تاني ال micro-ondes تاني قلع ليدام علامة. ال réchaud، ال réchaud هنا نقيت هذوك نخرجه للحوش parce que في المشتى ندخله للكوزينه، البرد بصح هكا راه الحمين صاي نخرجه للحوش نطيب في الحوش ان شاء الله. بصح الريحة كتلتني البنات والله، لافا راحت لي. وانا يعني نحك في ال faïence، راح نقي غير نبغوا نتعبوا رواحنا، كان ما نحكوش مش عارفه يصرى. حك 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 حك. وهنايا بالمصلحة، هاد المصلحة مخليتها غير ال faïence، نحك بها ال faïence، ماهيش تاع الارض شيرات. المهم هنا راه نسقع هنا كان ليدام بزاف، هذه حدا ال micro-ondes، حدا ال four. وهنا نقي في البيبان تاع ال potager. هذا على ما حبل وشلل والله يخرج يلمع. لو كان ما نقصش الماء كيما نهار ما نحسش روحي نقيت. وهنايا نقيت التاقه، ما تقولوليش الجوارين وقصتي عليهم الماء parce que ما كانش تحتي، السكنة خاوية اللي تحتي. هنا نقيت وهنا راني نمسح تاع potager باه نرجع ال micro-ondes هنايا بصوالحه. وهنايا رجعتها مسحتها، حبلت هذوك ال blender، هذاك ال mixeur، hachoir. كلشي نقيته، مسحت ال micro-ondes، رجعتها لبلاصته. مزيان نقالو كان يبقى، والله تقول مبلحه ونقعد نتفرج فيها ما ندير فيها والو. وهنايا راني نسيق في الارض. انا جريت كاع ال frigo، frigidaire، هذيك تاع الخضرة، table à manger، كلشي قلعته منه، راني نقي تحتهم من بعد نرجعهم. وهنايا كملت يا غدره، كلشي راه يلمع. هنا هذا هو ستفته كيما هاك، ماشي ترتيب كاع لهيه لهيه. هذاك ال four حكيته، مسحته، رجعت صوالحي. la voix راحت للشيرات من نظاف. وهنايا روعة روعة ما شاء الله. وهنايا رجعت الطابلة، رجعت الفريغو، رجعت صوالح الفريجيدان تاني رديتهم بلاصيتهم. وفرجة ممتعة، ما تنسونيش بال like والاشتراك.